والاخوان حنا مازال متواجدين في سوق 3 زرو بتاريخ 15/11/2022 تبارك الله. شوفوا النعجه الوالدة اللهم يسر. هانيه الله يخطيك، الله يحفظك، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. هذه ثمانية تبارك الله. وكاين مكسبه هنا فازرو كعوانه. كعوانه واد مغرب تبارك الله. اش دايرة في السن هذه؟ جامعه عندها خروف. خروف تكريت تبارك الله. ولدها تبارك الله. دابا لقحات هذه غير من البلدي. غير من البلدي تبارك الله. خرج ولدها تيشبه لها. كيشبه لها. الله يسخر. شحال عطاك السن؟ 150 فرنك. 150 تبارك الله. 1500 درهم. 30 الف. الله يسخر تبارك الله. الجمع الجموع تبارك الله. الله يسخر. شحال فيها مدخل؟ شحال من نص نص. فيها وحده قريبه. قريبه وحده تبارك الله. هذه عندها التوام بحال قلتي كل وحده تبارك الله عندها التوام. هذه عندها التوام وهذه قريبه تولد. قريبه تولد. شحال عطاوك الثمن؟ عطاوني 20 1000 درهم. والسنة اش دايرة في السن؟ السن راه كاين الجموع، كاين شوية الكبر. المهم النجا كبيرة شوية. الله يسخر. شحال كنتي لها البيع انت؟ كنت نقول 28 عطاوني 20. ايوا يجيب الله تيسير. الله يسخر. امين يا رب. الله يرحم. تبارك الله. حدا انت هما الاخوان 1000 درهم عطا. 3 قرون 3 نتاع وحده على 100. الله يسهل الامور. الله يجيب التيسير. الله يسخر. حاجة تبارك الله. هذه عطاو فيها 1500 درهم تبارك الله. سلطة تبارك الله تيشبه لها تبارك الله. الله يسخر. تبارك الله. النعجة الرواسية موجودة تبارك الله. شحال اخلينا هنا؟ 13 ونص. 13 ونص 675 تبارك الله. بلدية غليظة مليحة. كاين شي ولادة خالي ولا والو؟ كاين شي ولادة؟ وقلب ولي الله اعلم. ها تنصوروا شوية نوصلوا شوية المعلومة. شحال عطاوك في هذوك الجوج؟ 10000 عطاهم 600 درهم. الله يسهل. هادو بلديات هادو. بلديات. منين المرقد هادو؟ ايت ايت الياس. البقرية. تبارك الله. الله يسخر. الله يسخر. بلدية مليحة تبارك الله. الله يسخر. الله يجيب التيسير. شحال خلينا هنا؟ 10 ونص. ديال هنا ديال ازور. 525 درهم. والسنة دايرة في السن؟ السن كبيرة كبيرة. سداسيه الجموع. كاين شي ولاده ولا ما مبينة والو؟ كاين شي وحده شي حاجة مبينة. عطاك السوق 10 ونص. شحال كنتي لهم البيع؟ 16. يجيب الله تيسير. الله يرحمنا. عطينا شي شيوه على قد النفع. الله يرحم الوالدين. تبارك الله. شحال دخل فيه؟ ماشي ديال الحلول. لا مولا. نجار الوصية تبارك الله. الإخوان حتى هي موجودة اللهم يسر. هادي راه ما كاينش مولا، ولكن تبارك الله الخير موجود الحمد لله. والإخوان خليكم معنا مازال إن شاء الله نعطيكم الأثمنة ديال النجار الوصية. اللهم يسر. بتاريخ 15/11/2022 سوق 3 أزرار الإخوان وهذا تبارك الله. تبارك الله اللهم بارك. نعجة الوالدة تبارك الله بدات تدخل دابا موجود. كاين حتى حكام تبارك الله الخروف كاين المليح وكان مزيان الحمد لله. هنا الإخوان مكاينش مولا باش يعطينا الثمن. اللهم يسر. الإخوان تيدرسو دوك الخرفان. نضربو دويره ونشوفو الثمن ديال دوك الخرفان. الرئيس كي دايرة الامور؟ بخير الصحة لاباس؟ ايوا الحمد لله عليك. الله يدير الخير. كي دايرة شوية القضية في النعجه؟ الحمد لله مزيان. الحمد لله. كاين شوية الشاري محرك شوية ولا؟ ايوا شوية شوية. الله يسر الامور. اش دايرة في السن هادي؟ 140. 140. شي ولاده ولا ما كايناش؟ مازال الصغير. مازال بعيدة. شحال عطاك السوق؟ 16 ونص. 16 ونص. 825. الله يجيب تيسير، الله يسخر. وهذه ما عرفتيش هذه شحال؟ ماشي ديال عند قمر. شحال هنا قمر؟ على الله، كلشي على الله. يجيب الله تيسير. حنا الاخوان مازال ما عطاوش. الله يسهل الامور. هذه خلطه ديال لانو. كاين شي ولاده ولا ما كاين؟ كاينه 14 عطاوك الصباح 700 درهم تبارك. نعجة مازال صغيرة في السن. شنو يجيب الله تيسير. وهذيك شحال هذيك؟ 16 800. كاينه الولادة. كاينه الولادة اللي قريبه كاع. كاينه قول لي 4 8 6 على ميلاد. على ميلاد. وكاين شوية ديال الشاري ولا النعجه؟ شوية شوية، نقص شوية. نقص شوية. نقص شوية الصباح، نقص شوية. كلشي مع الشتا، الله يرحمنا وصافي. هاكا الخير ان شاء الله. نتمناو الله تيسير. الخير عند الله. 16 اخويا. الله يخطيك ابا قمر. هاني. اسمح لنا. هاني. الله يحفظك. الله يرحم. هذه السلعة ديال الازرق الاخوان تبارك الله. هذه ديال خنيفه. خلينو الله يسخر. الله يجيب التيسير. هذه بلديه. شحال عطاك السوق؟ 14. 14 700. اللهم يسر. 700. سنة تكون خلطة سداسية والجموع. شو هذه مليحة تبارك الله. تبعت هذه يا خالي مازال؟ اخويا 20 و500. 20 و 500 تبارك الله. 1025 درهم. المليح الاخوان تبارك الله بالثمن. المليح تبارك الله بالثمن. الله يسخر. كاين شي ولاده ولا؟ كلها على ميلاد. كاملة على ميلاد. والسنة اش دايرة في اخويا سداسيه الجمعة السبت. سداسيه وجموع الصباح تبارك الله. عطاك 20 و 500. 20 و500. شحال كنتي لاربي؟ كلنا لهم 24. 24. نجيب الله تيسير. الله يسخر. شحال باش تبيع هذوك الخرفان؟ 27. 27 تبارك 1350. السلام عليكم. الله يسخر. هذه ديال انا ازرو تيم حضيت. الله يسخر. كاين شي ولاده ولا والو؟ شوية مازال حتى مازال بعيدة. الله يسخر. شحال عطاك السوق؟ 10. 10 500 درهم. والسنة اش دايرة في السن؟ سداسيه الجماعية. السداسيه والجمعة 500 درهم. السداسيه والجمعة. يجيب الله تيسير. الله يسخر. شحال خلينو هنا؟ اخويا 7 12. 12 ونص 625. كبيرة ولا مازال صغيرة في السن؟ رباعية. رباعية. كاين شي ولاده ولا والو؟ تيولد. يجيب الله تيسير. ما ديال هنا ازرو النيت؟ لا الشتاء. ها؟ الشتاء. كشاتا. فين بلاصة؟ ناحية صفرو. يجيب الله تيسير. الله يسخر. شحال قلتي لها البيع؟ ها؟ شحال قلتي لها البيع؟ عطوني 17. 17. يجيب 825. الله يسخر. الله يجيب تيسير. شحال خلينو هنا؟ 17. 17 850. سن صغيرة. ثنية رباعية. الجموع. والولادة على ميلاد ولا مازال؟ على ميلاد. على ميلاد. الله يسخر. الله يجيب تيسير. الله يسهل اللهم. الله يسخر. الله يسخر. ولكن معنا الرئيس تبارك الله عليك. الله يسخر. تبارك الله اللهم يسخر. شحال سامعين هنا الرئيس؟ أنيا 15 ونص. الناس ديال بني خيران راهم شادين فيك. رشيد الناس راه جادين. ايوا اش غايدير؟ ها؟ اش غايديروا؟ اصاحبي باع الصباح الله يسخر. باش يمشي يخلص شي فطور، جاي يقول لي تيضرب ضروري يخلص الفطور. الفطور ضروري. الراجل بغى تصوتوا المرا قدامكم وما نهيتوش عليه. قلت له لا لا. شحال سامعين هنا الرئيس؟ 15 775. ثنية رباعية سداسية جموع. تبارك الله. نعجة مخلطة اللهم يسر. ثنية رباعية سداسية وجموع تبارك الله مخلطة الغنى. تبارك الله زينة هذه الإخوان. عرقنا تبارك الله. خلينو الله يسخر. الله يجيب التيسير. شحال عطاو هنا؟ 18 ونص. 18 ونص، 925. خنيفره. حطها كلها. كاملة على ميلاد. الله يسخر. رباعية وسداس الجموسة زينة تبارك الله. اللهم يسر. تبارك الله. هذه هي راس السوق الاخوان في النعجه الرباطيه. اللهم يسر. المهم الاخوان حنا متواجدين في سوق تاتا زروبي تاريخ 15/11/2022. تبارك الله عليكم، تحياتي لكم. ما تنساوش الاخوان تفاعلوا معنا في القناة، خليونا لنا بصمة. تحياتي للجميع. والسميه كي داير اخوانو؟ الله يسخر، الله يجيب تيسير، الله يسخر. نجا تبارك الله حنينه. حنينه وكتمرد. ها؟ لا مسكين ضعيفة ولكن مريه في وليداتها. هادشي باش قلت لك حنينه. اقعد مع قاعد بخير السمية. الله يحفظك فعلا، الله يسخر. اللهم يسر. اشنو السنة هنا؟ ثنيه رباعية. كاين اخويا الثنية الرباعية الجموع. الجمعة تبارك الله. الله يسخر. شحال والده؟ شحال مذكر؟ شحال كاملة والده 8 ديال الذكورة وكاين 17 راس. 17. 8 الذكورة و 9 9 نسوة. الله يسهل. اللهم. شحال عطاك السوق اخويا؟ 22 1100 درهم. تبارك الله. 1100 درهم. وليدات تبارك الله معاك. شحال قلتو لها البيع اخويا؟ كنقولوا 24. 24. نجيب الله تيسير. 1200 فقط. الله يسهل الامور اخويا. الله يحفظك. لا يخطيك. شا تبارك الله هادي والده ديال امي عاشور ولادها تبارك الله. اللهم يسر. السلام عليكم. هاني اخويا بخير. الله يحفظك. كي دايرة الامور؟ كي دايرة القضية؟ امي عاشور تبارك الله عليك. اصاحبي ها. صوروا راه تيقلبوا عليه مولين دارو. ويلي. ها ندي لاجا. وي راه تيقلبوا عليه مازال ما صابوه. لا واه. سعيد المسيرة. صورة اللحية هذه. اللحية اللي غادي تصور. اللحية اللي غتصور. لا واه خليونا اصاحبي. لا معقول والله الا ردوا. ياك. وراه تيزرع في بلاد. دوروا دوروا. وراه انتم اللي غادي توحلوا. شو راه انتم غادي توحلوا، غادي يجيو مالين دارو يديهم ما غاديش يلقاو اللي الفيسبوك. صور اخويا تقليل عليك والله ما كان يقولك شي حاجة. صافي لا يخطيك. الله يحفظك. هذا راه كان تالف تندوف حرجه. عاد جا. اوا خليها عليكم، خليها عليكم السيد. الله يسخر. امين اخويا. وضروري شوية بيع وشري يكون فيه شوية ديال الضحك وشوية ديال الله يدير الخير. امين. كي دايرة خنيفره وكي دايرة الاجواء تما؟ كاين المليح تبارك الله. كاين المليح الا خطات خنيفره ازرو صافي ما كاين والو. انت كاين تبارك صغيرة كاع كل رباعية سداسيه جموع صغير. انت الله يسخر. كاع كلها صغيرة كاملة تبارك الله والده. فيها وحده قريبه تولد على ميلاد. هذه تبارك الله. شحال السوق؟ شحال عطاك السوق؟ 29. 29 1475 تبارك الله. شحال نذكر شحال نتوما؟ 5 ذكور و6 نتوما. وهي الاصيل غير معامره على ولادها. تبارك الله ولادها تبارك الله. سخر الله في ساعة. دابا راه هادي بيعه غير ولدها اللي بايع. الزين تبارك الله. 1475. نذكر غالب على نتوا ياك؟ نذكر غالب على نتوا. 5 6 5 ديال الذكور و6 نتاوي. 5 ذكور و6 نتاوي. راه نتاوي احسن من الذكور. انت تبارك الله. نتوما مكعكع تبارك الله. الله يسخر. لا لا يخطيك. الله يحفظك. مع صاحبنا. تبارك الله. الله يسخر. مرقد خنيفره. تسخمان. اي تسخمان تبارك هذيك اللي دابا وهذه وهذيك ديال اللي تسخمان. فين هذه اللي تبعت؟ ها هي هذيك اللي خرجات. شحال باش تبعت؟ تبعت ب 20. رواسيه لا ميلاد. كاينه الولاده. كاينه الولاده. مليحة مليحة تبارك الله. 1000 درهم. والله الا مليحة. ايوا الحمد لله. 1000 درهم تبارك الله باش تبعت هذيك الاخوان. اللهم يسر. كاملة على ميلاد. تبارك الله على مولاهم. الله يسخر لك. الله يسخر. عرفتي شحال باش شرا؟ باش شرا السيد اربعة د النعاش. قول انت الله اعلم. اربعة ديال النجات. اربعة د النعاش. قول انت زعما شحال باش نشريها؟ 50 50. 114 النعاش. 114 الف النعجات. تبارك الله. فين بلاصة؟ اي تسخن. هاي تسخمان. الله يسخر. على 114. انت تيعمر السوق تما؟ الاربعة. الاربعة. وإني قال لي ولدو بعت ولادهم مليون لواحد. ديال لانو. تبارك الله. النعجه مسكينه بحال العجلة. الله اكبر. ها كلشي على الله. والله الا مليحة. الله يجيب التيسير. 114. ايوا الحمد لله 114,000 5700 درهم باش تبيع. تبارك الله. نشوفوا هذه الاخوان والده. اللهم يسخر. السلام عليكم. الله يسخر. اش داير في السن هذا خالي؟ سداسيه وجموع. سداسيه وجموع. شي وحده والده توام. تبارك الله. شحال من ذكر شحال من توا؟ ثلاثة ذكور ونتوا. ثلاثة ذكور ونتوا. جوج سداسيات وحده جامعه. شحال عطاك السوق؟ 33. 33. تبارك الله. 33,650 درهم. نعجة تبارك الله مليح. اللهم يسر. يجيب الله التيسير. الله يسخر. الله يسخر. شحال قلتي لهم البيع؟ 36,800 باش خاطرهم. تبارك الله. الله يسهل الامور. الله يسخر. الرئيس تبارك الله عليك. هاني يا خويا. الله يسخر. الله يجيب التيسير. سداسيات. كاينه سداسيه وواحد ثمانية. سداسيات. شحال والدي؟ ثلاثة ذكور وجوج نسوات. شحال عطاك السوق؟ 28. 28,400 درهم. تبارك الله. 1400. الله يجيب التيسير. 20. 1000 درهم هادي. تتولد. اش دايرة في السنايه؟ هذه جامعه. جامعه. على ميلاد. فيها الاولاد مازال شوية معطلة. عطاوني 1000 درهم. الله يجيب التيسير. كي داير السوق كي داير الامور؟ مزيان اخويا الحمد لله. الحمد لله. دور دور. كلشي كاين. الحمد لله. ما يبغي والو. يا والله يرحمنا. الله يجيب التيسير. الله يسخر. الله يحفظك. الله يخليك. سير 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 خليك. الاخوان السوق 3-0 الاخوان بتاريخ 15/11/2022. تبارك الله. عطيناكم اثمنه ديال النعجه الوالدة. تبارك الله عليكم. تحياتي لكم.